ها انا عاوتاني البنات، شكون اللي باقا ما تقداتش من عند ام يحيى الشوب؟ شوفوا لي التبراع، اللي بغات تبرع راسها في العيد الكبير تدخل عندي. شوفوا لي الزاز والفنون، شوفوا التبرع ديال الراندا design وبالالوان. خدينا الالوان من الكيمونو اللي طبقناهم على الراندا. القفطان كيجي على هذا الشكل هذا، الراندا design. اللي باقا ما تقداتش من عندي تدخل عندي تبرع راسها. شوفوا لي البنات تبرع، شوفوا الراندا على جوج شعرات بال design، كتجي ال top ديال ال top، والخدمة وال finition والابداع. الثوب drap de soie وطبقنا الرشمه، خديناها من الثوب الفوقاني ديال المبره وطبقناها في الراندا اللي مخدوم على جوج شعرات. الكيمونو ملبس بال satin de soie والخدمة ال top ديال ال top. بالنسبة للثوب ديال المبره، الثوب ديال الامارات، الثوب ديال جوده عالية، الثوب classe، كيجي على هذا الشكل هذا. شوفوا لي الثوب كيفاش داير، ما تلقايهش نهائيا في السوق. ثوب تليجه مبره ديال الامارات كتجي كتحمق، جات لبسه ديال التبراع وديال الهمه، وعاد تلبسيها بوحدك ديال هاد اللبسه هادي، القفطان بالكيمونو. واللي بغات هاد اللبسه هادي تدخل عندي الواتساب، انا راه الاشارة لجميع المتابعين، واللي بغات تبرع راسها مرحبا.